هاي اخليها على ال powder هيجي، بس اسوي لها هيجي، فهمتوا؟ حتى يوقع الزايد، بس خفيف، فهمتوا؟ فكلش حابة هالتكنيك. ما اعرف شنو الاحسن، يعني شنو اللي يثبت اكثر، ال powder puff او هاي، بس انا حابة هاي. فاكو حد يسوي هيك؟ لا بس اني لانه صار لي يمكن يومين ثلاثة دا اسوي هيك هاي الطريقة وحبيتها صراحة، فجربوها. حتى احس ما تسوي خطوط احسن، يعني ما ادري، معلومات من جيبي. هيك خلصنا. شردت شردت بالتفكير، قسم بالله هسه كنت افكر باشياء نسيت اكمل تصوير. المهم حطيت تحت عيني، لكم البارحة جدا يعني ظليت متوترة وهيك اسوي هيك اسوي، شفايفي يعني طلع منهم دم صراحة، ف مأساة. وين ال blush؟ جدا يعني ظليت متوترة وهيك اسوي هيك اسوي، شفايفي يعني طلع منهم دم صراحة، ف مأساة. وين ال blush؟ شوية eye shadow بني كالعادة، اللي هو هاي النفخة اللي حب اسويها تحت عيني دائما. okay، ودا احط highlight ديور على المدمع. تمام. والله شردت شردة فظيعة، يعني رجعت بالأفكار لمكان بعيد. هنا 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 أحب أحط هنا highlight، ما حد يحط highlight هنا بس يعني. المهم هسه شنو؟ هسه بسوي، اريد احط blush، powder blush، بعدين حمشط حواجبي، حخلي حمرة، حخلي حمرة فاتحة لأن تشوفون شفايفي حالتهم مأساة، عبالك حاطت لهم شي، أنا ما حاطة شي، بس لأني قلت ولا blush، يا blush اطلع لا تخاف. ماكو blush. قررت ما أحط blush. وينو لك؟ وينك؟ ما تخاف، تعال. وينك يا قلبي؟ وينك يا خيي؟ وينك؟ مش طبيعي. خلص رح احط blush غير اللي احطه كل يوم، احط هذا. ما لقيت ديور blush، احط هذا. كل شي cute لونه، بس انا متعودة احط ذاك، يعني خلاص ذاك ال daily، فهمتوا؟ هذا اذا اريد اغير او makeup look وردي اخليه. بالمناسبة موضوع شوي دا يضايقني اخر فترة، هواية هواية دا يتعلق على شفايفي، يعني الموضوع بالدائرة مالتي دا يصير رأي عام انه كل احد يعلق على شفايفي بالسناب، بالتيك توك، بالانستغرام، باليوتيوب. اول شي اللي يكتبون انه كل هذا وتقول مو مسوية filler، احنا اغبياء. انا 100 مرة صرت قايلة اني انا مسوية filler، وانا صح من زمان قايلة اني انا مو مسوية filler، لانه ما كنت مسوية filler. okay، كنت اكبر شفايفي بالميك اب، كنت اقول مو مسوية، ولما سويت قلت. تمام، انا صار لي تقريبا 3-4 شهور مسوية ال filler، سويته بشهر 3 قبل ما اسافر على السعودية وصور البرنامج سويته. هاي شغلة. تمام، الشغلة الثانية اللي يقولوا لي قمر ذوبي، قمر ذوبي، قمر راح الترند مال ال filler، هسه صاروا يذوبون. انا ما خصني بالترند، يعني انا اسوي الشيء اللي يعجبني، اللي انا مريحني. انا حابة شفايفي حاليا، طبعا هسه ما عليكم شكلهم حاليا شفايفي مأساة لانه انا يعني شو اسمه، بس انه بشكل عام دا احكي. انا حابة شفايفي، مبسوطة فيهم، وال filler حبته، وال filler حرفيا حطيت يعني اكثر، يعني اقل من نص ابرة واكثر من ربع ابرة بشوية، كلش قليل، فما راح اذوب filler. يعني please الموضوع هذا توقفوه، يعني ما تقدرون تتدخلون بشكل الواحد او اشياء تخصه، okay؟ ما تقدرون. ف leave me alone guys، انا حابته ومبسوطة عليه وما راح اغيره، وانا مو ناكرة الموضوع، عادي دا احكي طبيعي، انا انسانة.